ولا تمشين في منكب الأرض فاخرا، فعما قليل يحتويك ترابها. ومن يذق الدنيا فإني طعمتها، وسيق إلينا عذبها وعذابها. فلم أرها إلا غرورا وباطلا، كما لاح في ظهر الفلاة سرابها. وما هي إلا جيفة مستحيلة، عليها كلاب همهن اجتذابها. فإن تجتنبها كنت سلما لأهلها، وإن تجتذبها نازعتك كلابها. فطوبى لنفس أولعت قعر دارها، معلقة الأبواب مرخا حجابها.